Alors نزلت فيديو شرحت فيه لا سين 3 اللي من لا باج 31 حتى لا باج 36 ديال Antigone ديال جون انويل. Alors la scène 3 page 31 حتى la page 36. Alors نزلت l'explication ديال la scène ودابا غنعطيكم la situation de passage وغادي نعطيكم figure de style la gradation. Alors la situation de passage ديال la scène 3 la scène 3 ديال Antigone من page 31-36. Situation de passage convenablement وضعية النص بما يناسب، يعني كنعطي طريقة مناسبة، كنعطي فكرة على النص من اش من رومون، اش من هو لو جونغ، وشنو شكون هو الكاتب، يعني باش نبين رانا كنعرف اش من رواية ولا اش من رومون علاش كنهضر. Cette scène est un extrait. هذا المشهد مأخوذ de la tragédie من المأساة مودرن العصرية. علاش قلنا أنتيغون مأساة؟ لأن مسرحية مأساة لأن فيها الموت، مودرن لأنها تكتبات في القرن العشرين. Cette scène est un extrait de la tragédie moderne. هذا المشهد مأخوذ من المأساة العصرية أنتيغون. أنتيغون ضروري entre guillemets et souligné لأن لو تيتر ديال لا tragédie La tragédie moderne Antigone de Jean Anouilh. الكاتب هو جان انويل. دابا عاد غادي نعطي الفكره عاد لا سيتوياسيون. او هاد لا سين فيها هاد كتعود على لا سين انتيغون يعني الشخصيه. هنا الشخصيه ما درتهاش اونتر غيومي، ما سطرتش عليها، كنسطر على لو تيتر. انتيغون سو كونفي تؤمن جسم وروح لمن لا نوريس المربيه ديالها. اذا هنا ملي انتيغون دفنات خوها اذا حست بالخوف من العقاب ديال خالها اللي غادي يعاقبها بالموت. اذا عند من غادي تلقى الامن؟ عند المربيه ديالها. انتيغون سو كونفي كور تؤمن جسما ام وروحا على نوريس للمربيه pour être réconfortée لكي تكون مرتاحه. alors باش تحس بالو ريكونفور باش pour être réconfortée لكي تكون réconfortée مرتاحة. mais cette dernière ولكن هذه الأخيرة، شكون هي الأخيرة؟ لا نوريس ne comprend rien لم تفهم شيئا، ما عارفاش علاش أنتيغون صباحا كتصرف داك التصرف. لأن هنا أنتيغون ملي ناضت دفنات خوها ما علمت حتى شي حد، المربيه ديالها ما فراسهاش، ما عرفاتش علاش أنتيغون صباحا كدير في التصرف، انها جايه من برا في نص الليل، انها ما نعساتش، انها ما بغاش تفطر، انها فايقه قبل الخدامات، انها وصاتها على الكلبه ديالها، قالت لها الى الكلبه ديالي ما كانتش مرتاحه نقتلوها. هنا المربيه نو كومبرون غيان. اذا هذه لا سيتوياسيون دو باساج ديال لا سين 3 من لا باج 31 حتى 36. الو هنا غادي نشرح لكم الفيغور دو ستيل لا غراداسيون. لا غراداسيون هي داك التدرج فاش كيكون الكاتب ولا الحاكي كيوصف لينا ولا كيحكي لينا، كيبدا غادي في التعبير طالع ولا نازل. التعبير ملي يكون غادي طالع تنقولوا لا غراداسيون كرواسونت، التعبير الا كان غادي نازل كنقولوا لا غراداسيون ديكرواسونت. الوغ هنا لا غراداسيون يعني اما تيكون عندنا تدرج افقي يعني غادي طالع، ولا تدرج نازل croissant ou décroissant. La gradation consiste التدرج يعتمد à accumuler على تجميع أو تراكم دي تيرم، يعني تيكون عندنا واحد مجموعة ديال الألفاظ دون لانتونسيتي اللي الشدة ديال هاد الألفاظ، القوة ديال هاد الألفاظ اي كرواسونت، يعني هاد الألفاظ القوة ديالهم تتكون كرواسونت يعني متزايدة متصاعدة غادية طالعة، كرواسونت غادية طالعة، أو ديكرواسونت أو نازلة. إذا هنا قلنا لا gradation consiste à accumuler des termes dont l'intensité est croissante ou décroissante. يعني لا gradation التدرج هو يعتمد على accumuler تجميع مفردات أو ألفاظ اللي القوة ديالهم تصاعدية أو تنازلية، اما تتكون غاديه لا غراداسيون كرواسون تصاعديه او ديكرواسون تنازليه. هنا غادي نشوفوا واحد دو زيكزامبل، عندنا دو زيكزامبل ديال لا غراداسيون. هنا هاد ليكزامبل الاول قال لك جو مور اموت، يعني يلاه الانسان فيه الموت. جو سوي مور ميتو مات. جو سوي انتيري دفنتو، فيه الموت مات تدفن. اذا هنا لا غراداسيون كرواسونت غادي طالع من كان حي تا مات تدفن.
الوغ هذا غير اكزامبل باش تعرفوا اشنو هي لا غراداسيون. عندنا اكزامبل 2 هنا قال لك فا سير، كور جري راه اكثر من المشي، فا يعني سير، كور جري، فول طير، اي نو فونج وانتقم لنا، المشي الجري الطيران الانتقام. يعني هنا لا غراداسيون كرواسونت غادي طالعه. كون بدينا بنوفونج فول كور فا غتكون لا غراداسيون دي كرواسونت. مي ايسي نو افون لا غراداسيون كرواسونت. عندنا لا غراداسيون تصاعديه في لا فراز في ليكزامبل الاول وفي ليكزامبل الثاني. اشنو هي لا غراداسيون؟ ملي تيكون تتابع الكلمات غادي تصاعدي. اما كتكون لا غراداسيون كرواسونت لا دي كرواسونت. كرواسونت كيكونوا الالفاظ غادي تصاعديا يعني غادي طالع الكاتب في التعبير، ولا تتكون تنازليا هي دي كرواسونت ملي تيكون الكاتب نازل في التعبير. ملي سيدي محمد قال لك الساعات تعمل اياما، الايام تعمل شهور، الشهور تعمل فصول، والفصول تعمل سنه. اذا هنا عطينا لا غراداسيون كرواسونت. كون بدا لينا من السنه ونزل الفصل ونزل الشهر ونزل الايام ونزل الساعات غتكون دي كرواسونت. اذا هنا لا غراداسيون اما كتكون كرواسونت ولا دي كرواسونت، اما تصاعديه اما تنازليه. اما الكاتب غادي طالع في التعبير ولا نازل في التعبير. طالع تنقول لا غراداسيون كرواسونت، نازل كنقول لا غراداسيون دي كرواسونت. اي بون كوراج، وديروا سابوني باش ينزلوا لكم الفيديوهات ديال الدروس ديال الريجيونال في لو ديرني جور دا كونداني وديال انتيغون، غنساليهم ونرجع نعاود لا بوطا ميرفي. الي بون كوراج.